في أغنية اسمها بين ضلوعي لمطرب بيقولوا ماردلي، يعني في عنا نحن بشمال شرق سوريا ماردلي، وطبعا في عندكم مدينة ماردين بتركيا كمان، يقال انه جايين من هالمدينة. طبعا أغنية رائعة جدا. عبود فؤاد كلماته هالأغنية وأداؤه رائع. أعتقد قليلين بيعرفوا الأغنية على فكرة، ما كتار يعني. أنا سمعتها فجأة عند شاب رفيقنا حلاق، كنت عم بحلق ولا الزلمة حاطة بكاسيت هيك اسلوب قديم. قلت له وقف قال لي ايش؟ خوف فكر في شيء. قلت له فيش غنية ما طبيعي شغالة هلا، تمام؟ وما كم حلقة سمعتها يعني. اسمعوا الأغنية، اسمعوا. بين ضلوعي، طبعا الكلمات بين ضلوعي تحطك أنا أين ترى مثلك. طبعا الكلمات شوي صعبة لأني اللكنة ماردلية، وبيقولوا طبعا كمان بيقولوا ناس آشورية، تمام؟ اشقد تيحلى القمر مو يجي شام في خدك، يا نجوم السما انزلي، محبوبي الليل إلي ملاك بصورة بشر ومعك العمر حلي. يا سلام، شوفوا شد مصبوط، شد سهل الكلمات وبسيطة يعني، لكن على فكرة كلمات قوية، بس شوفوا اللحن هو اللي مقويها، وطبعا أداء المطرب يعني. بنصحكم تسمعوها كمان بصوت عبود فؤاد، تمام؟ بين ضلوعي تحطك أنا أين ترى مثلك، اشقد لا يحلى القمر مو يجي شام في خدك، بين ضلوعي تحطك أنا أين ترى مثلك. اشقد، اشقد أو اشقد، نحن نقول اشقد اشقد يحلى القمر مو يجي شام في خدك، يا نجوم السما انزلي، محبوب الليل إلي، لا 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 لا، ملاك في صورة بشر معك العمر حلي، يا نجوم السما انزلي، محبوب الليل إلي، لا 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 لا، ملاك بصورة بشر بشر معك العمر حلي. طبعا موسيقى رائعة. ما في بغلاتك إنسان، اطلب وتمنى قربان. طبعا هيك ما سمعت قربان شمال شرق سوريا، تمام؟ وكمان جنوب تركيا كمان قربان بيذكروها كثير هي. ما في بغلاتك إنسان، اطلب وتمنى قربان، والله الواحد وقت يحب يفتكر حاله سلطان. ما في بغلاتك إنسان، اطلب وتمنى قربان، والله الواحد وقت يحب يفتكر حاله سلطان. يا نجوم السما انزلي، طبعا بعيد عندهم المقطع الأخير. قرباننا اللي جنين، انت قمر كلين. شوفوا اللغة ما متعودين عليها نحن كلن وقمر وقربان، تمام، جديدة بس حلوة يعني. الله خلقني إليك، ريح قلبك وطمن، قربان أنا اللي جنين، انت قمر كلين. الله خلقني إليك، ريح قلبك وطمن، يا نجوم السما انزلي. يا سلام، اسمعوها رائعة جدا على فكرة. نزلت 2014، وطبعا بتحسوها على فكرة أعتق من 2014، تحسوها غنية من التسعينات هيك، تمام؟ يعني ما شيء غلط، بالعكس، معلش تغني شيء هلا وصاروا يفكروا لها ام كلثوم او كذا، انا برايي ما شيء غلط، بالعكس هي قوة هي، تمام؟ وبالعكس تغني كمان شيء هلا ويضل 50 سنة الناس ما تمل منه وتحسه دائما مناسب، كمان قوة. فهمتوا كيف؟ رائعة، برافو عليك، برافو عليك عبود فؤاد، رائعة.